الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. خوتي خواتاتي صحباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم كي دايرين مع سيدي رمضان؟ ايوا هو ماشي، نتمنوا من الله يتقبل منا ومنكم الصيام والقيام. هاد النهار جيت نشارك معكم الحلوة ديال ليبيس. على بركة الله غادي ندوزو للمقادير. عندي كاس ديال العنبه عامر بالزهر بالمزهر، ونص كيلو ديال الدقيق الممتاز ديال الحلويات، قبيصه ديال الملحة، ونص ربعه ديال الزبدة، ما يعادل 125 غرام. غادي نديرها في اناء اللي غادي نخدم فيه، وغادي نقطعها هكا طريفات باش يسهل عليا انها تنطلق معاي، والزبده تكون بحرارة المطبخ باش كتسهل. غادي نستمر على الطريقة كنقطع بها الزبدة هكا رقيقه. غنضيف عليها قبيصه ديال الملحة، وغادي نزيد ديك الكاس ديال المزهر، ونخلط الزبدة مع مزهر. دابا غادي نزيد الدقيق، غادي ندير ديك 500 غرام كاملة غادي تدخل لي في ديك الكاس ديال الزهر، وفي ديك نص ربعه ديال الزبدة. غادي نعجن العجينة ديالي حتى تتجمع. هاد الحلوة راه كتجي زوينة ولذيذه وما فيهاش المقادير بزاف. ايوا نتمنى تجربوها وتعجبكم وترقكم، واكيد الا جربتوها راه غادي تعجبكم. العجينة هي بدات كتجمع معاي، دابا هي تجمعات، غادي تجي على هاد الطريقة مرخوفه. غادي نديرها في البلاستيك غذائي ونخليها ترتاح واحد شوية، وغادي ندوز باش نوجد الحشوه. عندي نص كيلو ديال الكاوكاو، انا درت هذا البلدي الرقيوق راه حمرته في الفران تتحمر، وعندي كاس ديال العنبه ديال سنيده بي غادي نطحن ديك ربعه عفوا ديك نص كيلو ديال الكاوكاو. غادي نطحن الكاوكاو مزيان حتى يولي معلك. تيطلق الزيت ديالو، ها نتوما كتشوفوا كيفاش كيجي. هكا الكاوكاو ديالي ساليتو بالطحين كيجي معلك طالق الزيت. دابا غادي ندوز باش غادي نطلق العجينة باش نوجد les vis ديالي. غادي نقسم العجينة، غادي ندير غير طريف طريف على هذا الشكل هكا. غادي نطلقها على سطح العمل، وغادي نستعن بالدقيق. عندنا ندير الدقيق باش ما تلصقليش الزبدة. دابا من بعد ما طلقتها وجدت رقيقه هكا د العجينة، غادي ندير حرابل غلاضين، وغادي نستمر بهذه الطريقة هذه كنقادهم باش تجيني مقاده الحلوة على هذا الشكل، ونبسطها هكا بيديا، ونزيد في الحريفات اللي خاويين نزيد فيهم العجينة ديال الكاوكاو، وانا كنقاد بيدي. دابا غادي نتني، عفوا جاتني العجينة موافياش، غادي نكحز الحشوه على هاد الطريقة هادي، وغادي نخلي العجينة بزايد باش تصلح لي تنتنا هكا على هاد الشكل. وغادي نلصق غير بصباعي ونقطع بالسكين الحربول ديال اللي عمرت بكاوكاو، ونبسطو بهاد الطريقة هادي. وانا كنقاد كنحصل على الشكل اللي بغيت والطول اللي بغيت. وغادي نبدا نقطع بالموس بهاد الطريقة هكا مايلة. درت حربول اخر تاني، وعاد غادي نولي ندير les baies نبرمهم. انا نوريكم كيفاش كي يتلواو les vis. راه هاد الحلوة غزاله كتجي لذيذة. بعد ما قطعتها هاد اللويه كي كندير راه ساهلين، كنشد هاد الطريفيت ها انت كنلوي وكنحط في اللاطه ديال الفران، كنلوي وكنبرك على ديك الجنيبات. ها نتوما كما كتلاحظوا راه عملية سهلة وبسيطة، ونتمنى يكون الشرح باين وواضح. كنستمر على الطريقة هذه حتى كنكمل الكمية اللي عندي. ايوا نتمنى يعجبكم هذا la vidéo وتعجبكم هذه الحلوة، واكيد الا جربتوها راه غادي تعجبكم. العجينة ديالها كتجي مقرمشه والحشوه حتى هي زوينة. غادي نستمر بهذه الطريقة تنكمل الكمية اللي عندي، ونتمنى يكون الشرح راه يباين وواضح. الحلوة ملي درتها في اللاطان غندخلها للفران طيب، وهي ملي خرجت من الفران ايوا نتمنى يعجبكم هاد la vidéo وتعجبكم هاد الحلوة، والا جربتوها راه اكيد غادي تعجبكم. حلوة les vis ما فيهاش المقادير بزاف وكتجي لذيذة وزوينه، واللي عجبو الفيديو يبارطاجيه ويدير j'aime واشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلوا الجديد ديال سعيدة، واللي ما مشتركش في القناة ديال سعيدة يشترك فضلا وليس امر. ونتمنى هاد la vidéo يلقاكم باحسن الاحوال وراحة البال ان شاء الله، ويا ربي يبلغنا ويبلغكم العيد مطمئنين بالصحة جيدة والهنا وراحة البال، حنا والمسلمين اجمعين يا ربي امين. ويا ربي نكون خفيفة على قلوبكم. وهذا هو الفيديو ديال اليوم، والى فيديو اخر ان شاء الله بحول الله. ونقول لكم راه كنبغيكم، تبارك الله عليكم، والله يحفظكم وينجيكم، وشكرا، واستودعكم في حفظ الله ورعايته الذي لا تضيع ودائعه. والى فيديو اخر ان شاء الله بحول الله. شكرا بزاف على المتابعة ديالكم وعلى الدعم ديالكم، وراه بكم كنزيد للقدام وبكم كنكبر، والله يحفظكم، الله ينجيكم، وشكرا.